ما عنده البصل، لحم، طماطة، بتيتة، كرفس، فلفل. بهارات دولمة، فلفل حار، ملح الليمون، معجون دبس الرمان، ملح. اخلطهن كلهن مع بعض بالجدر. هاي الجدر خليه فيه قطع طماطة وبتيتة وشوية زيت. خلي التمن، ألف الدولمة وأكملها وخلي عليها الصلصة ماي ومعجون. خليها على النار أول بداية عالية بس تفور نص النار، خليها كلش ناصية، لا تحترق من جوا. هاي استوت كلش طيبة، لا محروقة، جي النار ناصية.